Photoshop Illustrator and After Effects with السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شوقي. النهاردة ان شاء الله معانا درس هنتعلم فيه النهاردة نعمل ازاي ريتاتش. طبعا الريتاتش ليه زاويتين مختلفين عن بعض، زاوية الإضاءة والمكان المحيط، يعني زي في الصورة ديت. انا جبت في الدرس ده صورتين، تمام. الصورة الأولانية هي زي ما انتم شايفين، هنلعب في الإضاءة والمكان المحيط بيه، مش هنركز عليه قوي يعني، تمام. والصورة التانية هنركز عليه هو، تمام، ومش مكان المحيط بيه. نبدأ. معانا صورة زي دي، المحيط بيه مثلا ان احنا عايزين نخلي الحاجة تنطق شوية. كل الشغلانة سهلة خالص، كل اللي هتعمله سيلكت وتظبط الإضاءة او تعمل ايه، الألوان وكده. اول حاجة بس نعلي الإضاءة. طبعا بنعلي الإضاءة في حاجة اسمها هنا، هو لازم تكون دي فوتوغرافي علشان تظبط الصورة، تمام. احنا نمسح هنا، تمام. الناس اللي يقول لي ليه بتتعامل مع دي وما بتتعاملش من هنا، طبعا في من هنا وفي من هنا. بقول لك من هنا احسن، علشان هنا هتعمل زي لاير، هتتحكم انت في اللاير ده بدل ما تعمل الحاجه تبقى ثابته على الصوره. فاحنا هنعمل كيرفز اهي، عمل لاير لوحده. نظبط احنا الاضاءه سنه كده، تمام. تدمجها مع الصوره، تضغط كنترول تعمل ميرج، تمام. نمسك السلكت تول، نبدا مثلا بالميه. هنيجي زي ما احنا نفك اول حاجه اللاير ده، بتضغط عليه كليكين، تمام. هنستخدم السلكت تول، انا بخليها صغيره عشان لو في حاجات صغيره ناخدها. مهم، هتعمل سلكت لكل الميه، تمام، ما عدا الحته دي مثلا، تمام. تمام، احنا كده كده هنبقى نداري عليها بحاجات تانية، ماشي. ناخد كنترول وسي، كنترول وفي، فمعانا احنا الميه بس، تمام. وهناخد الزرع اللي ورا، بنرجع تاني لللاير، كل ما نعمل حاجه نرجع تاني لللاير اللي ورا. ناخد الزرع اللي ورا. طبعا هو عنده شعر هنا، فاحنا اخدنا ايه، نسيب الحته بتاعت شعره دي، تمام. ناخد الحته دي، بتضغط شيفت عشان تاخد مثلا، تسيب حته وتاخد التانية بالشيفت. يعني انت عملت الجزء ده وقفت، تاخد تاني بالشيفت وتختار كنترول وسي كنترول وفي. معانا الزرع، تمام، زرع والميه، يبقى كده الزرع بس، تمام. وهنا بناخد الرمله، تمام. انا بس بعمل سلكتة واحده بتاخد كل الحاجه يعني. احنا مش هنحتاج الميه ولا الجزء ده يعني كده حلو، تمام. كنترول سي كنترول في، معانا الرمل، تمام. ناخد الراجل بالمره اهو. لو عايز تضغط مثلا، احنا عامل سلكت دي عايز تشيلها، تضغط الت، تمام، عشان تشيل السلكت منها يعني كده اهو، تمام. بس احنا عايزينها، تمام. طبعا كده برضو بيعتمد على الجودة بتاعت الصورة. انا لقيت الصورة دي متوفرة وفيها حاجات حوالي كتير حلوة، فاخدتها الصراحة، شدتني يعني. ماشي، نعم. كنترول سي كنترول في، معانا الراجل برضو. طبعا احنا لو خلينا الراجل لوحده هتحس ان في ايه، حاجات مش مظبوطة فيه شوية. ترجع تاني تعمل السلكت زي ما انت عليه، تمام. تعمل حاجة اسمها ريفاين ايدج، هيظبط ايه الحاجات بتاعته. انا كنت مسايف كده كده الاوبشنات، فانت اهي انا مظبطها. تخلي السموث واحد، والفيذر يعني ما يكون الحاجات ديت ناعمة شوية، تمام. والشيفت ايدجز تبقى 7، تمام. والريديوس 3/10. وخليها سelection مثلا نعملها نيو لاير، يعني عايزينها ايه، نيو لاير بس، اوكي، تمام. زي ما انت شفت راحت في لاير جديد لوحدها.
بنظبطها وكل حاجة تمام. تمام. نيجي بقى مثلا على الرملة، نعمل ايه فوقيها؟ نعمل لاير فوقيها. عايزين نعمل كليبنج ماسك عشان احنا هنلونها، مثلا احنا عايزين عايزين لون الرملة يبقى ذهبي شوية، فاحنا نروح على اللون شبه ذهبي كده. حلو. تمام. نعمل الت، هو كده مختار الرملة. تمام. لازم عشان تضغط الت لحد ما يظهر لك البتاع دي، وتضغط كده تعمل لك الرملة. ما علينا. نجيب البراش ونخليها ايه من هنا، المود بتاعنا نخليه كلر، ونعمل هنا المود هنا كلر برضو، او يعني مش شرط اوي يعني، بس ماشي. في ناس ممكن تعمل اوبشنات تانية لحد ما الصورة تتظبط معاهم. طبعا زي ما انتم شايفين ما بتطلعش بره ايه. احنا في حتة كمان محتاجينها شوية، احنا محتاجين الرملة دي تطلع فوق، عشان احنا مختارين الحتة بتاعت الرملة اللي هناك، فعايزينها تظهر هي كمان. تمام. اهو زي ما انتم شايفين اتلونت هناك. احنا نقلل ايه الفل شوية عشان متبقاش اوفر يعني. تمام كده. نيجي عند المية نفس النظام، في طرق تانية طبعا هوريها لكم، بس ايه خلينا بالطريقة دي. احنا عايزين المية تبقى لبني، احنا ناخد اللون اللي هو الصيان، وهتحس انه سمائي شوية. تمام كده. حلو. نفس النظام كلر، ممكن تلونها الاول كده. ممكن بقى هنا مش شرط تكون كلر بس، ممكن تظبطها بالوان تانية يعني، بيبقى في الوان يعني. مثلا هي اول مرة اتظبطت، ممكن تيجي عند الكلر متعجبكش يعني، على حسب اللي انت عايزه. تمام. دي بداية انت بتلعب فيها. ممكن نخليها كلر، ممكن تخليها اي حاجة، بس انا ممكن نلعبها بحاجة تانية شوية. تمام كده. حلو. تمام. نيجي عند السما نفس النظام. فين السما؟ انا ما اخترتهاش السما. تمام. نيجي نرجع تاني هنا. اه ماشي، خلينا طب في الخضروات، نعمل لاير فوقيها. اختار اللون الاخضر الغامق شوية، او اي اخضر مش مهم يعني. المهم احنا عايزين ننطق الصورة. تمام. تنزل لحد ما تحس انها ظبطت، تلعب في المودات هنا كده. حلو. شوف في مودات تانية، كلر شبه حلو يعني. تمام. نيجي على السما، اختار السما كلها اهو، كنترول سي كنترول في، نحطها فوق، نعمل لاير فوقيها، نعمل الكليبنج ماسك، خليها اغمق سن تمام. كمل هنا كده. انت ممكن تضغط الت وديليت، هيعمل في الكامل للصورة يعني. بس احنا ايه، حلو الكلر، ظبطت شوية. تمام. نيجي عند الراجل ده، نعمل برضو نفس النظام عنده بس مش كله. هنعمل الكود بتاع البشرة FA B070. تمام. تعمل مثلا اللون ده، تيجي عنده ممكن تضغط الت وديليت، بس احنا مش عايزينه كله، احنا هنلون حتت وحتت. تمام. حلو كده. نيجي هنا نعمل النضارة بتاعته مثلا، يا شبه زرقاء. طبعا الريزولوشن زي الزفت انا عارف، بس انتوا تحاولوا انكم تجيبوا صور الريزولوشن بتاعها حلو يعني. تمام. زي ما انتوا شايفين الموضوع تافه جدا، مش محتاج.
ممكن انا كنت محتفظ بصورة آه، بتاعت السكس باكس وكده اهي. تمام، هتجيبها زي ما هي، بتضغط شيفت كده وتنقلها هنا، تضغط كنترول وسي، كل ده في الكليبنج ماسك طبعا بتاع الراجل. نظبطوها بقى كده. تمام، تمام. بتجيب البرش الفر اسمها ايه ديت، الجمى، وتخليها البرش دي. تمام، عشان يبقى في ايه فيزر، يعني زي الفيس سواب كده، لو حد يعرف الفيس سواب شويه. تمام، انت ممكن تخليها تحت اللون بتاع الراجل عشان يبقى ايه مندمج معاه، وتقلل الفيل بتاعها شويه. وليك الحريه انك تلعب في المود برضو. طبعا مش هتتظبط معايا شويه، انت يبقى ايه اظبطها او شبه اتظبطت كده. تمام كده، تختار بقى كله كده مع بعض، تضغط شيفت من، يعني بتختار اللاير ده، تضغط شيفت وتيجي عند اللي فوق، هيعمل سيلكت على كله، تضغط كليك يمين ميرج. تمام، تيجي بقى على الفلتر. تمام، ايه فين يا ربي الريندر لينس فلير. تمام، ونيجي عند فوق هنا كده، ممكن تعليها. طبعا لو في ناس طبعا لو مش شايفه بتعمل فوق، ممكن تعملها اي حاجه وتعمل نيو. تمام، وتعمل كده، تختار اللون الاسود ده، تعمل لاير جديد، تعمل الت وديليت كده هيبقى سودا. تيجي عند الفلتر تعمل كتر اف. تمام، هيتعمل اخر فلتر كنت عامله. تختار ايه اد او كده يعني انت عايزه، طبعا مش بتفرق، بس انا ايه شايفها كويس، فانا هعمل فلتر ريندر عشان اعرف انا اظبطها واتحكم فيها براحتي. اوكي، بس كده تمام. دي اول صورة زي ما انتم شايفين اهو، خلصتها. الموضوع سهل جدا، كله بيعتمد على السلكت، وتنقي الالوان اللي هتمشي مع اللون، وتلعب في المودز اللي ديت. هي مش بتبقى بالحظ، بس كل صورة مختلفة عن التانية. تمام، الصورة دي صورة تانية. دي هنلعب فيها بقى على الوش بس، مش هنستخدم حاجة تانية مثلا الوان وكده كتير. بنفك بس ايه عايزين احنا الكابتن ده لوحده. طبعا الصور دي انا بكتب احيانا بيبول مثلا اتش دي فوتوز، ممكن تكتب مثلا احنا مش عايزين. ايوه كده تمام. تمام، بيبقى مثلا عندك صورة لواحد صاحبك او حاجة، طبعا هو البشرة بتاعته عادية مفيهاش حاجة يعني، بس لو مثلا فيها حبوب فيها حاجة ممكن تعملها، وممكن بالسمارج تول في الاخر زي الدرس اللي فات. تمام، تعمل تنعيم وكده بالراحة خالص يعني. تمشي بالراحة عشان الرسمة ما تبوظ. ده التنعيم الوش، يعني لو الوش مثلا في ناس تبقى مثلا وشها مليان حبوب، وشها في حاجة كده، يعني انت بتظبط في الاخر. تمام، بعد ما خلصنا ده، ممكن مثلا انت عايز تلعب في العين، في لون العين. موضوع برضو تافه، احنا هنعملها المرة دي بالبين دول، تحدد حوالين العين زي ما انتوا فاكرين. طبعا البين تول استخدموها ازاي، لو حد مش عارف الدرس موجود، هحط اللينك بتاعه. تمام، انا كده اخترت العين، تضغط كليك يمين ميكس سelection كاتل سي كاتل في، بقى معانا العين لوحدها. ايه ده اللخبطه دي؟ تمام،
نيجي هنا برضو نفس النظام. الكنترول، زرار الكنترول هو المفتاح يعني في الاخر، هو اللي بيعمل كل حاجة في البين تول، هو اللي بيديك مطلق الحرية في الاستعمال بالبين تول. تمام اهو. كنت نعمل ميكس سيلكشن، كنترول سي كنترول في، معانا كده ايه العين. ممكن نعملهم هما الاتنين ميرج. تمام. مثلا انت عايز تخلي العين خضرا، تختار اللون الاخضر. تمام. تجيب البرش بتصغرها بين الزرار اللي هو الدال والجيم، اللي هو بيبقى فوق او تحت الشيفت. الدال والجيم بتتحكم في البرش كده اهو، كده بتكبر، يعني الدال يكبر والجيم يصغر. ماشي اهو. نيجي مثلا من تحت هنا نعمل لاير اول حاجه فوقيها، نعمله كده كليبنج ماسك عشان ما تطلعش بره هنا، عشان ما نعرفش ترسم غير جوه. تمام. تعمله حوالين العين كده. تلعب برضو في المود زي ما اتعودنا. تمام. ممكن تاخدها يعني كده. طبعا طالما المود احنا في نفس اللاير مش هيتغير. تمام. ممكن تقلل الفيل. طبعا لو الموضوع فيه بشرة فهي سهلة. انا كنت حاطط درس للبشرة امبارح، المرة اللي فاتت اقصد، انا اسف. تمام. موضوع تافه يعني. انا كنت محضر صورة، في طبعا صورة لشعور وكده، مثلا لو انت عندك عايز شعر حد وكده، في الشعر مثلا انا جايبه، بس احنا عايزين نفك الكليبنج ماسك بتاعه. تمام. تجيب الشعر هنا، تحطه هنا كده، تحطه في الحتة اللي انت عايز تحطها يعني، وتظبطه بمعنى اصح. تمام. انا كتبت نيو لوك او نيو هير ستايلز، نيو هير ستايلز. تمام. فور مين، ده لو للرجالة. تمام. ممكن ندخل ده كده جوه شوية هنا. تمام. ممكن تستخدم السمادج برضو، انك تعمل ايه، تعمل تساوي بينه وبين بين الشعر اللي تحت ده. تمام. تمسح الحتة دي اهو زي ما انتوا شايفين كده. بس موضوع تافه يعني في الاخر. تمام. طبعا البشرة بتاعته سليمة يعني، اللي بيبقى مثلا في مثلا ناس البشرة بتاعتها مثلا بيبقى فيها اخطاء، يعني مش اخطاء يعني، فيها حاجات هما مش ملاحظينها، بيستخدم كل اللي عليه، هيستخدم اللي هي الهيلينج سبوت هيلينج ديت، ويمسح الحاجات ديت بضغطة واحدة. تمام. وبعد كده يعمل سمارت تول زي ما انا عملت، ويعمل الحتة ديت مثلا يعني تاتشات كده بسيطة، ويظبط الاضاءات وبس كده. الموضوع سهل جدا يعني احنا مثلا اهو نعمل دي ميرج. تمام اهو. الفرق مش كبير طبعا عشان الصورة مظبوطة، بس ايه يعني ده كفرد. هحط لكم الشعر دوت، وهديكوا لينك بتاع جوجل لو انتوا عايزين الصور. بس كده الموضوع تافه، بس احنا سيبك من الرسمة دي. اهم حاجة كانت الصورة دي اقصد، اهم حاجة ديت زي ما انتوا شايفين. ده الريتاتش الحقيقي. تمام. اتمنى يكون الدرس ده عجبكم، وبس كده. ومتنسوش اللايك والسبسكرايب، اهم حاجة طبعا شير عشان تفيدوا الناس. بس كده. انا حبيت، بس انا كان في طلب على الموضوع ده وعملته، والحمد لله يعني. بس كده، شكرا.